طاولة طاولة هيدي طاولة بسينة بسينة هيدي بسينة لبسينة على الطاولة لبسينة على طاولة وين لبسينة لبسينة تحت طاولة لبسينة تحت طاولة لبسينة قدام طاولة لبسينة قدام طاولة لبسينة ورا طاولة لبسينة ورا طاولة لبسينة على يمين طاولة لبسينة على يمين طاولة لبسينة على شمال الطاولة لبسينة على شمال الطاولة بسينة بسينتين 3 بسينات طاولة بين البسينتين طاولة بين البسينتين